عليكم, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشرح لكم لا ميثود ديال لا calcul de taux interne de la rentabilité, le tir. Donc tout simplement, le taux interne de la rentabilité, c'est le taux pour lequel la vanne est égale à 0. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la somme des cash flows actualisés est égale à la somme des dépenses d'investissement. Donc le tir c'est la méthode qui est la méthode de l'interpolation linéaire. Mais la méthode هذه كتكون صعيبة شوية في كدير الوقت وسي يعني ما كتعطيش واحد الطون اكزاكت. دونك هذيك ميثود كتسمى لا ميثود الجبريك. مي هنايا غادي ندير لكم واحد لا ميثود اللي بلا كالكوليتريس كدار. دونك تو سامبلومون عند سكيوف مود نديرو لو طابل f de x طلع لنا. دونك غنديرو المونطون ديال لي ديبونس ساشون كو عندنا المونطون ديال لي ديبونس هو موان 300 درهم بلس. دونك هنايا غادي نديرو بلس نشوفو لي كاش فلو لي مونطون كاش فلو. دونك عندنا 20000 درهم عامل نديرو واحد زائد الفا اكس على بوسونس دو موان 1 بلس 160,000 عامل واحد زائد خمس على بوسونس ديال موان 2 نديرو زائد 260 درهم عامل واحد زائد اكس على بوسونس دو موان 3. دونك غادي نديرو تساوي كيقولك هنا ستار. دونك كيقولك يعني لو طو خاصك يكون محصور ما بين يعني entre كوا اي 3. دونك انا غادي نقولو هنايا 0.1 0.2. دونك هنا كيف مشو هنا كيقول لي ستيب يعني بشحال بغيتي نبقى نطلع. نقولو طاب 0.01 باش يعطينا لو طو هكا يكون محصور كيكون 12% 13% بحال هكا. دونك هنا نتسناو لا ريزولطا. دونك كيف مشو هنايا دونك بوغ 0.1 عندنا لا فان ايت ايكال 45755.07. دونك انا نبقى هابط تنشوف لا فان لي نيجاتيف. دونك هنايا لا فان بوزيتيف اصغر قيمه ديال لا فان هي 2718.43. وهنايا بوغ 17% لا فان ايت ايكال moins 3687,47. دونك هنايا كيف نشوفو غادي نوريكم لا ميثود ديال لا كالكولاسيون ديال لو تيغ. دونك هنا كيف نشوفو غادي نديرو ديك القيمه الموجبه اللي هي 16% لوطو ديال 16% زائد نديرو القيمه ديال لوطو ديال 16%. دونك هنا 2718.4 مقسوم على 2718.4 بلس ديال القيمة السالبة موان هي بلس 3.847. دونك هنايا غادي نشوفو دونك هنايا عندنا 2718.4 مقسوم على 2718.4 بلس 3687.47. هنا كتجينا 0.42. دونك هي لو طون إيكال 16% زائد 0.42 اللي هي 16.42%. دونك هذا هو المونطون ديال هذا هو لو طون انتيغ دو لا رونطابيليتي
ça c'est pour moi. Mais يعني إلا أبليكينا اللوطو هدايا غتكون لا somme ديال كاش فلو actualisé غتكون كتساوي يعني لا فان غتكون كتساوي المونطون ديال لي ديبونس. المهم بسلام عليكم، نتمنى نكون قدرت نفيدكم شي حاجة وشكرا.